وسلم يقول: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، فما قدر هذه النعمة العظيمة الجليلة حق قدرها وقام بالقرآن آناء الليل وأطراف النهار وطبق أحكامه ونفذ قوانينه على حياته فهو فائز بسعادة الدارين. ومن تغافل عن هذا القرآن ولم يؤيد حقه فهذا القرآن حجة عليه، وذلك هو الخسران المبين. فعلينا أيها الإخوة أن نعمل بما جاء في القرآن ونجعله دستورا لحياتنا الفردية والجماعية، ونسلك على دربه ومنهاجه ونعيش وفق هدايته. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم.